سلام, j'espère que vous allez bien, que tout ira bien pour vous, pour vos familles et tout. Donc la vidéo تاع اليوم c'est vlog ma nouvelle chambre في la cité. Donc انا je suis master، كيما على بالكم رانا نقراو ب les vagues، بس ما نطلعو pendant 3 semaines ولا 4 semaines نعاودو نوليو. L'essentiel بديت بنلم قشي في la valise، كيما راكم تشوفوا حطيت les pyjamas فوق بعضاهم. Après وليت les tenues تاعي تاع البرا، manteau، veste et tout، نحطهم بيهم ب les pantalons، le pull و le foulard، نحطهم كامل مع بعضهم puisque النهار الاول la chambre تجي مرويه، لازم نحطهم ensemble. هادي la valise درتها غير للقش باش ما نحتارش ونقعد نقول وينو وينو وينو. Donc لميت la première tenue، حطيتها، ودوك نزيد نولي نلم la deuxième tenue، نحطها تانيت مع بعضهم كيما راكم تشوفوا. هنا راني مع la deuxième tenue اللي هي veste classique، donc لميتها تانيت وحطيتها. Et puis on va faire quoi؟ Donc نشوفو ensemble. Sinon حكيو لي كيفاش نتوما درتو. حطيت les cintres تانيت، وهذا l'enveloppe تاع les papiers اللي لازم ندفعهم. في هذه الكابه درت quoi، donc حطيت الزربيه، حطيت ال vachette، ودرت هاد الكابة les chaussures. لهنا حطيت ال claquettes puisque البابوش نطلع بيها. هادي sachet تاع les livres اللي قريت بهم، donc نمدهم اللي من ورايا باش يقراو بيهم. ودرت les bottes اللي نحتاجهم pendant la semaine واللي يخرجوا لي مع les tenues. زدت وليت les sacs، كل واحد حطيت له le sac تاعو. وليت les pochettes تاع ال make-up. Sinon هاد les palettes، les brushes حطيتهم وحدهم puisque ما داروش. Sinon هذا ال sac فيه كوارتي et tout، ما لازمش نحطوه في الكابا، mais quand même حطيته تمات باش ما ننساهش ونتفكروا. Donc هذا تاني تنهزو معايا. خلصنا الكابا، donc نروحو لل cosmétique. Voilà، رحت لل cosmétique اللي زدت حضرت كثر وكثر في حوايج puisque رايحة نستعملهم قبل ما نروح. Par exemple كيما l'huile de coco نديرو un masque، هو اصلا ما يطلعش، mais les crèmes hydratantes، les sérums، donc حتى نخلص. لميت les démaquillants، les cotons disques، هادو اللي ما استعملهمش حطيتهم autant que نخلص. وليت les parfums، خيرت صبايا ريحتها هايلة. وليت la vaseline en cas où، et puis baume à lèvres درتو باش l'hydratation تاعو هايلة chez سناناس. Donc وليت la brosse، papier mouchoir، لميت هزيت ال vernis اللي راح نديرو pendant la semaine، le chouchou et le cœur I love you اللي فيه نقاقب بزاف. Donc رحت هنا زدت هزيت les parfums بلا ما نساوهم. وليت نخير في le collier اللي راح نلبسو ثاني، عاودت هزيتو. Donc هنا وليت بدلت رايي، نبدل le sac à toilette، راح نحط le deuxième خير puisque كبير ويهز او وش بيسهل. كانت معايا النوس العولة ونستني معايا وانا نلم في قشي وهي تحكي معايا وهادي واش ديري بيها وهادي واش ديري بيها. ان شاء الله ليكم كامل اللي طالعين يقراو بالنجاح. Donc ما واش حيتهزو بزاف بزاف حوايج puisque مانا رايحين نغلفوا la chambre، ما رايحين نصبغوها، c'est 3 semaines، alors علاش نخسروا. Donc هنا تفكرت بلي نسيت ال serviette، هزيت حطيتها، و le drap تانيت اللي نحطو هو الاول باش نزيد الغطا ال deuxième تاع المطله، حطيته في الكابا هو الفوقاني parce que نبداو به. Et voilà، après كيما المغارف، الطاس، الحوايج هذوك ما نعتلكمش puisque مش حاجة الماعن ماناش رايحين نطلعو ni résistance ni tout ni rien pardon puisque interdit. وليت للدوش، هزيت la serviette تاعي، les shampoings. Donc ديال الوقت، donc Evoluderm و Elseve و Swalis جربتهم les 3 sont هايلين. انا personnellement ساعدوني. هزيت le scrub، هزيت déodorant Dove، هزيت l'huile Johnson pour l'hydratation du corps والكاسه اللي تنحي الذنوب، le sérum pour les cheveux chez Rouchane d'argan هايل vraiment، وهزيت le gel nettoyant chez L'Oréal، la lime à lèvres، déodorant. Donc غدو صباح نوض حليت الطاقة لقيتو البرد، يا يما البرد، نتفكر غير كي نوض على 6. Donc هنا لازم نروح la supérette باش نقضي، ما صورتش. حوايج بزاف لازم نديهم معايا. Et voilà، هنا حنعت لكم la chambre كيفاش كانت مخربه، اي مقلبه، puisque خرجنا تغدينا، donc بدلنا قشنا الساعه، خرجنا كلينا وجبنا عشانا وقضينا تاني من supérette كيما gâteau et tout، دوك الحوايج سعيدة et tout، وباش ولينا la chambre هي تحت الغلاف راهي نظيفه. donc بدينا اول حاجة راحت اسماء، voilà راهي دايرة les ongles كيما تشوفوا، هي ما تحكش، هي تعمر الماء برك. donc بدات تعمر في الماء. donc انا واميره بدينا نفرغوا في الحوايج، نخرجوهم من le couloir باش تجينا السياق ساهل، ونحيو في le rideau. كيما كتشوفوا نحينا ال rideau puisque تاع l'étudiante اللي كانت قبلنا واللي كان طاح على راسي deux fois، deux fois هو يطيح عليا. وكنا نحينا تاني الغلافات تاع الحيوط. ما نحبش puisque نحب les couleurs claires، يديروا لي دوك les couleurs يديروا لي اكتئاب، j'aime pas دوك les couleurs. donc ولينا اومو، جافل، l'Ajax، لازم نحكو ونديزانفيكتيو حوايج بزاف كيما الشوفاج، هذوك les tuyaux اللي تحتو، la fenêtre. كيما تقولها اميره: يا يما هذيك الجافيل انتي تشربيه ماكش تخدمي به. donc رحت بديت ب la fenêtre والحيوط من هي راهي دير فيهم اميره وتشلل فيهم من الغبرة et tout، à peu près بال balai برك بلاش نعيب رواحنا. كون جينا راح نقعدو مولفين نغلفوها كيما les chambres اللي قعدنا فيهم les 3 ans passés، mais ماناش راح نقعدو، خصنا la fenêtre لبرا والداخل. نعت لكم على واش راني نطل. donc طله هايلة mais كي عاد الظلمة تشوفوا ال jardin et tout تهبل. les chambres هنا كل معمورين puisque حنا la vague troisième وجينا كامل في نهار واحد تقريب. انا كملت نغسل، اميره واسماء راهم ينفضوا في les matelas اللي لقيناهم نضاف. donc هذا راه هما منين قسناهم نضاف، يعني مش حاجة mais quand même. وليت انا مازلت نحط الماء puisque نحب نوتيليزي الماء، ياي نموت ونستخدم الماء. غسلنا le lit، ال chauffage. اميره بدات في الارض après ما خلصت الحيوط هي واسماء، وليت انا le lit نغسل فيه. هما deux lits mais نعت لكم un seul lit، même le lit تاع اسماء. هكا بعد نحبو نخيرو كيف كيف. وليت تاني الخزانه، خيرنا وحده برك، ما عندنا ما نديرو بزوج puisque ما نطولوش. غسلتها لبرا والداخل نشفو et tout. اميره راهي مع الارض وتعاود quand même هذاك الشيء، الحيوط هذوك الجنايب وكل غسلناهم، ما حبت تزيد تعاود. وانا هنا خلصت الغسيل اسمه باش نجر، c'est bon رايحة نبدا نشلل. نستنى في اميره تكمل الكراسة، les chaises، وتخرج هذاك الجر القاوي. هنا راحنا je pense راح نبداو نشللو، voilà راح نبداو نشللو. هنا ما خلونيش انا ندير الماء، قالوا لي parce que انتيا راكي تعومي الدنيا ماكش مش قاعدة تشللي. نشلل la première ولا deuxième، نحب الماء نموت. وهنا كان واحد البرد يدخل من الطاقة واميره المبراده. donc راهي تشلل، خليتهم يشللو، انا كنت لبرا. دوك تشوفوني واش كنت ندير، راهم يشللو حتى هما يكونسوميو الماء، شاعت غير عليا انا. donc هنا اميره زادت ولات تشلل في le lit اللي خليته انا بلا تشلال، ورحت نجبد الماء على puisque الماء بزاف ونخاف يدخل الجيران، و même si le couloir نضيف، vrai نضيف، puisque جاو الصباح قبلنا وسيقوه كامل. imaginez نتوما قداش chambre في l'étage، donc تسيق كل. وليت انا هنا خلصنا الماء et tout، وليت نشف في الطاقه، مسحتهم، مسحت اللوح. après وليت بال journal نمسح في الزجاج ما يبقاش les cicatrices. مسحتهم، وكان ثاني واحد الهوا، vous imaginez pas شحال بارد، même si انا مانيش مبراده mais quand même هذاك القرعة c'est ال vernis، مش ال vernis pardon، الصبغه، وما خلاونيش ندير بها الحياط، قالوا لي c'est pas la peine، زيدي ديري لنا خدمة اخرى. donc هنا راهم ينشفوا بالسانيبون et tout، خلصنا اسمها دي تنشيفه الاخرى. اميره اللي راهي تنشف، كانت الريحة هايلة، ريحه النظافة. خلصنا ما بقاش قد اللي فات، ولينا نغلفو في le lit. donc حطينا الغلافات اللي هما كيف كيف شريناهم تاع Louis Vuitton، شريتهم pardon السومه. راهي اميره واسماء اللي راهم يغلفوا فيهم ويحطوهم. ولينا les tables puisque خلصنا ال bagage اللي كان فوقهم pardon. رانا نشفو، نسينا الطرف ولا رانا نمسحو غير بال papier. كيما تشوفوا اسماء خفيف الظرافيه راهي دايرة ال vernis، وانا واميره مازلنا حتى قلنا حتى نخلصوا الشغل. donc رانا نشوفو فيهم ونحكي ويا يوما ما سكتناش دقيقة، الدقيقة ما سكتناهاش. خلصنا donc les tables، زدنا غلفناهم ولينا la deuxième، زدنا تاني نشفناها وغسلناها ونشفناها وغلفناها وحطيناها في l'autre côté. ولينا نركبو في le rideau اللي درناه في الغوج باش يخرج لنا assorti مع les draps، علقناه و en même temps une autre fois pardon زاد طاح عليا وانا نركب فيه. donc هذوك les autocollants الا remarquيتهم كانوا في الاول في ال plafond، جبنا لصقناهم في الطاقة. وراني نكتب بالطبشور هذه كتبنا فيها اسماء ودوك l'autocollant puisque هما يرقدوا بزاف ونضحكوا الكل بزاف، mais هما واش نقول لكم على الرقاد. donc عاودت حطيت la signature تاعي انا في ال deuxième اللي هي كان le côté تاعي، اسمها ma moitié moitié واميره c'est ma vie. حنا les trois c'est que de la bonheur، حنا الفرحة en personne، حنا الفرحة كون جيت بنادم. Je vous aime أميرة أسماء par la vidéo، زيد نفوت لكم le message، je vous aime vraiment. donc خلصنا وراح نعت لكم la chambre. après ما غلفنا ودرنا كلش، فتحنا الباب وراح نشوفوا la chambre مش مخربه، راح نشوفوها مفروزه. voilà هادي درناها la table cosmétique. شوفوا les draps، المراية كنا علقناها، حطينا les pyjamas puisque اللي كنا لابسينهم كنا مدايرينهم للتسياق. كل بالكم les taches تاع la javel و javel et tout، هادي الماكلة والماء et tout كلش متعلق بهم. وخلصنا donc حتى نعت لكم في la fin كيفاش خرج الضيق. et voilà donc ما عليا نخليكم تشوفوا la chambre في الحلة الاخيرة. نقول لكم تبقاو على خير في la prochaine vidéo ان شاء الله، ونتمنى اللي راهم طالعين بالنجاح والتوفيق، ربي يقدركم وربي يعينكم، كونوا vraiment قد المسؤولية اللي طلعتوا ليها واللي عطاوها لكم والديكم، وان شاء الله بالنجاح. تشاو تشاو، الى اللقاء. كملوا شوفوا la chambre، je vous aime.